زخبرن زعززن سلامتنا تقبلوا كبرات تخطاتلتنا تي في نلوم زعزنا يم زيناتاتنا بخم كنبلوم تدالنا لنا كسافت صامي مدبنا مسانا ختصن عدهمكو فلما بغندي هاجراون نتبتا زينا كنفلمينا اب إيطاليا استخايدة سيمينار أكوفارم ناقروين مشارختي أغلبو بمهاب اب هابتم تصقاتات بحر إيرترا فريمنت عسا كمون فريات مقبح الرشازة تكوري مقلت خمس قرابة تقليتو عشران حدن عمتات ليك باباس كوينوم منفسوي أقلقلوت كهوز صنحو أبال قدوس سينودوس أورثودوكس توهد بيت كريستيان إيرترا بتو أبونا بيتروس أما بل 86 عمت أدميهم كم زعرفو قدوس سينودوس أبزو صوني حازن مقلت حبيرو أب سودان مز إثيوبيا أبت الدواب كتما نايسب البونفاريت متكعتي كم استخايدة تقليتو بريزيدنت زيلانسكي مز بوتين كرغب كاللغو بزعبا تاريخ زيكونس بزعبا مززام التخوينات كزاري بيزدل قبل مستي حدا كم مرحة عبيتا هاجرات عالمنا زغونه بريزيدنت بوتين نخرغب دلو مخانو الرقايتو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أبزغت صلو 10 معالتات قبل على إيران وتهدروا سقم تقوى السديو أي وسدن زبل وساني كب مخانو أتنبيهو زرزرات زينا بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أبزغت صلو 10 معالتات قبل على إيران وتهدروا سقم تقوى السديو أي وسدن زبل وساني كب مخانو أتنبيهو بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب أب قرب أوان ناب حدش كوينات كأتو زخل زوبان مرقاق زمسرتو تمرت مأكلي مبراق بحامس 19 لكاديت أبز تخيد أخيبا ناي سلام بورد نيران ملكيتو نيموت أتا ملغتو أم حلاليفو أب حمرت بوليسي وطاي كلاي إبرسلت أن ترامب بحنساب سلام مصوعن وتهدراو سقمتي مفرحن زبل قوقويا كايدا نزي تودا دار دفئت زقل لحكوين ملاوي زقلات ترامب مغلتيو أبز حلف ورحي سنة هاجروا قبل على تكال نيوكلير إيران زكايرت متكعتي بمذكار حجينة سقمتي نابزل على درجة أبزحو ويابس ممعك بزحو كم زغلو أفليتو اللوم بمسرت بريزيدنت ترامب إيران فتيمو نيوكليراوي أزوار كتونن كم زي فقد الله يزقلت اتمغنياتك إيران نيوكليراوي أزوار انتاليوا أما أكلاي مبراق سلام كلو أي كل نيوزبل ات بريزيدنت حبرات منغستات أمريكا إيران نابتي أمريكا جميراتو زلا مقد سلام كتسنبر أتلك أجزي حجي خبلات تحساسي باللوم أسعيبو دما إيران نتعلم تقبلا بحبر كتسرحن توسينا تصبو اسنت زي كوينغن جنات من قدي فتسم استفالين كبيدن كخون يقبل بمتنقا أتهاجر نزوباو مرققا سقات كوينا خد كتسل كم زي تخل بترقليتوم ترامب بحافشا مقلتيو إيرانا بحدش سممع كتبتسح كم زلوا بمتكاس انت زي كوينغن حما نقرات كم زقاتم نتصور متنقاتا أو تيم ملاوي بسفح زقل الزلوم بزغاء زي مرقت إمام محدار ترامب نتي أما أكلاي مبرغ زلو وطري ناب حدش درجة زبصحو بمخانو أبزغت صلو 10 معالتات كواشنطن زوها بوساني محبر سب عالم أبسكف تايتو مهلاوي زقلت بريزيدنت أمريكا دونالد ترامب إيران أب طلبات واشنطن استمركسة سممع نيوكلير كتقبل نمقداد وسنو التهدرو متكعتي يحسب كم زلون بقهدا الرقاقيتو قبل زوول ستريت جورنال بتوسخي أبصبصباس فيري ركب بز قداي كاب غازيتينياتات حتو زغربلو ترامب بزعبا زي يحسب كم زلقو كتقلصو تخليوخم بمبال إذا دمان إيران بزملكت وتهدرو مدباتو بقادا خمزا يقلز زملكتيو كبلتهم غازيتينياتات مبريبوم إزي كم زيلون كالو منيستر قدات وطا إيران عباس أراكجي أمريكا إيران مسرح ممعبال يورانيم ملؤ بملؤ دو كتبلو كم زي حاتتتن إذا دما كرم حجيسة بسلطان أمريكا ذهبوا مجلسيتات زد صرر مخانو قليتهم بمسارة المنيستر أتحجي زكاير زلو ذاته ممعبال يورانيم زركبو نيوكليراوي مدبات إيران نزل عالم سلامو خينو كغطل بخمي كم زرقاقت انبر ممعبال دو مبال زبل ايكونن قبل هرديوم نزين متغير دما إيران وانا دايركتر أهاقراو تكال ساعات أتوميك رافائيل غروسيس ترخبو تكنيكاون بوليتيكاون سقمتتات مرقاقات كتوسد دلتو مخانا قليت ألا مرحت إيران نإسرائيل كتفو مخانم أفراريحو من نيوكليراوي مدوم نعلامات صور كم زخنقوا أنت قليتو أتهاجر
ንሰላማዊ ዕላማ ኣዝዩ ልዑል ደረጃ ዩራኒየም ምምዕባል ምቕጻላ ግን ስክፍታ ኮይኑ ምህላው ተንተንቲ ይገልጹ። ኢራን ኣህጉራውያን ተቖጻጸርቲ ናብ ኒክሌራዊ ትካላታ ንምእታው ቀጻሊ ምትዕንቓፋትን ቀጻሊ ምስፍሕፋሕ ዓቕሚ ባለስቲክ ሚሳይላት እውን ኣብ ኣሜሪካን ምዕራባውያንን ስክፍታ ፈጢሩ እኳ እንተሎ ኢራን ዩራኒየም ናይ ምምዕባል መሰላ ግን ሙሉእ በሙሉእ ከም ዘይትገድፎ ዝገልጽ ጽኑዕ መርገጺያ ዓቂባ ከም ዘላ ብሰፊሑ ይግለጽ። ፕሬዚደንት ዘለንስኪ ምስ ፑቲን ክራኸብ ከለኹ ብዛዕባ ታሪኽ ዘይኮነስ ብዛዕባ ምዝዛም ኩናት ክዛረብ እየ ዝደሊ ክብል ምስቲ ሓደ ካብ መራሕቲ ዓበይቲ ሃገራት ዓለምና ዝኾነ ፕሬዚደንት ፑቲን ንኽራኸብ ድሉው ምዃኑ ኣረጋጊጹ። ኣብዚ ሰሙን ምስ ብሪጣንያዊ ጋዜጠኛ ፒየርስ ሞርጋን ቃለ መሕተት ዝገበረ ፕሬዚደንት ዩክሬን ዘለንስኪ ምስ ሩስያዊ መዘንኡ ከፍ ኢሎም ክዘራረቡ ድሉው ምዃኑ ገሊጹ። ዘለንስኪ ምስ ፑቲን ክዘራረብ ድሉው እየ ይኹን እምበር ብዛዕባ ሩስያ ንዩክሬን ብኸመይ ከም ዝወረረቶ ዝገልጽ ዛንታ ክዛረብ ግዜ ክጥፋ አይደለም በመባል ከምቲ ፕሬዚደንት ኢሳያስ ነቲ ናይ ክልቲአን ሃገራት ጥራይ ከም ዝኾነ ዝገልጽ ኩናት ዘለንስኪ ብዛዕባ ጽጽዋይ ክዛረብ ግዜ የብለይን ክብል ገሊጹዎ። እቲ ፕሬዚደንት ዩክሬን ብተወሳኺ ብዛዕባ መራሒ ሩስያ ኣመልኪቱ ኣብ ዝሃቦ መልሲ ኣብ ልዕሊኡ ዝኾነ ጽልኢ የብለይን ብውልቀይ እውን እንተኾነ ምስኡ ዝኾነ ርክብ የብለይን ክብል ንሰላም ዘሎ ቁርብነት ብፍሉይ መገዲ ክገልጽ ተሰሚዑ። ንሱ እዚ ኩናት ብኸመይ ክውዳእ ከም ዝኽእል ጥራየ ዝሓስብ ብምባል ንፑቲን ከም ዘይኣምኑ እኳ እንተገለጸ ነቲ ከምዚ ሕጂ እዋን ኣብ ወርሒ ለካቲት 2022 ሙሉእ ብምሉእ ዝጀመረ ኩናት ኣብዚ ሕጂ እዋን ነዚ ኩናት ደው ከነብሎ እንኽእል እንኳ መገዲ ብደረጃ መሪሕነት ብምዝራብ ከም ዝኾነ ይርዳኣኒ ክብል ምስ መዘንኡ ፑቲን ክራኸብ ድሌትን ድልውነትን ከም ዘለዎ ብዘስምዕ መገዲ ተዛሪቡ። እዚ ቃለ መሕተት ፕሬዚደንት ዘለንስኪ ኣብዚ ሰሙን ንኽልተ መዓልታት ዝገበረ ኣብ መንጎ ሩስያ ዩክሬንን ኣሜሪካን ነቲ ኩናት ንምቁራጽ ዝዓለመ ዘርርብ ሰላም ብዘይ ሓድሽ ምዕባለ ምዝዛሙን ካልእ ኣኼባ ኣብ ቀረባ እዋን ክካየድ መደብ ከም ዝወጻሉን ድሕሪ ምሕባሩ ዝሰዓበ ምዃኑ እዩ ዝግለጽ ዘሎ። ኣብቲ ብሰሉስን ረቡዕን ዝተገብረ ኣኼባ ኣብ ወተሃደራዊ ጉዳያት ገለ ምዕባለታት ከም ዝተረኣየን እዚ ድማ ኣቀማምጣ ቅድመ ግንባርን ምክትታል ተኹሲ ደው ምባልን ዘጠቓልል መንባሩ ሓደ ዲፕሎማስያዊ ምንጪ ዩክሬን ሓቢሩ መንባሩ ዝዝከር እዩ። ብመሰረት እቲ ምንጪ ኣብ ጉዳይ መሬት ዝግበር ስምምዕ ግን ክልቲአን ሃገራት ብዘይ ዝኾነ ይኹን ተኹሲ ደው ምባል እቲ ጉዳይ ክሕሰብ ዘይክእልን ገና መርገጺ መምሕዳር ሞስኮን ኪየቭን ኣብ ክልተ ጫፋት ምህላው ገሊጹ እኳ እንተነበረ ኣብዚ ናይ ሕጂ ቃለ መሕተት ግን ሰለስተና መራሕቲ እንተተራኺብና ወላ እውን ነቲ ከቢድ ናይ መሬት ጉዳይ ክንፈትሖ እንኽእለሉ ዕድል ኣሎ ክብል ፕሬዚደንት ዘለንስኪ ገሊጹሎ። ንፑቲን ንምቕንጻል ዝረኸብካዮ ዕድል ምተጠቀምካሉ ዶ ተባሂሉ ዝተሓተተ ዘለንስኪ ቀጥታዊ መልሲ ካብ ምሃብ እኳ እንተተቖጠበ ኣብ መሪሕነት ሩስያ ካልእ ሰብ ከም ፑቲን ከም ዘይከውን ርግጸኛ ኣይኮንኩን ብምባል ምቕንጻልቲ መራሒ ኣገዳስነት ከም ዘይብሉ ብምጥቃስ ከም ፑቲን ዝኣመሰለ ሰብ ክመጽእ ይኽእል እዩ ክብል መሊሱ። ኣብ ሱዳን ምስ ኢትዮጵያ ኣብ እትዳወብ ከተማ ናይ ሰብ ኣልቦ ነፋሪት መጥቃዕቲ ከም ዝተኻየደ ተገሊጹ። ሰብ መዚ ሱዳን ኣብታ ምስ ኢትዮጵያ እትዳወብ ኣብ ደቡብ ሱዳን እትርከብ ከተማ ኩርሙክ ብሰብ ኣልቦ ነፋሪት ብዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ሓደ ሰብ ክምውት እንከሎ 8 ሰባት ከም ዝቆሰሉ ድማ ኣፍሊጦም። ነቲ መጥቃዕቲ ምስ ሰራዊት ሱዳንን መሻርክቲ ህዝባዊ ምንቅስቓስ ሓርነት ሰሜን ሱዳን ወይ SPLM-N ክንፊ ዓብደልዓዚዝ ኣልሂሉ ኣብ ውግእ ዝርከብ ሓይልታት ዳዕመ ሰሪዕ ከም ዝፈጸሙ ኣመሓዳሪ ናይታ ከተማ ዓብዱልዓጢ መሐመድ ኣልፊቂ ወቂሱ። በመሰረት ሰበስልጣን ግዝኣት ብሉ ናይል ብዘይካቲ በቲ መጥቃዕቲ ዝጠፈ ህይወት 16 ኣባይቲ ከም ዝዓነውን ገሊጾም። ብተወሳኺ ብሮብ 18 ለካቲት ምሸት ኣብታ ከተማ ኣብ ዝርከብ ቤት ትምህርቲ ካልእ ብሰብ ኣልቦ ነፈርቲ መጥቃዕቲ ተፈጺሙ እኳ እንተነበረ ዝኾነ መጉዳእቲ ከም ዘይወረደ ግን ተገሊጹ። ግዝኣት ብሉ ናይል ቀታሊ መጥቃዕቲ ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ዝፈጸመላ ዘሎ ሓድሽ ግንባር ኩናት ሱዳን ኮይና ምህላዋይ ዝግለጽ። እዚ ከምዚ ኢሉ እንከሎ ሕብራት ሃገራት ኣብ መጀመርያ ናይ ሰሙን ብሶኒ 16 ለካቲት ኣብ ሱዳን ምዕራብ ኮርዶፋን ግዛት ኣብ ዝርከብ ማዓስከሪ ውሽጢ ተመዛበልቲ ብሰብ ኣልቦ ነፋሪት ዝተፈጸመ መጥቃዕቲ ብውሕዱ 15 ህጻናት ከም ዝቐተለ ሓቢሮም። ፈጻሚት ዳይሬክተር ዩኒሴፍ ካትሪን ራስል ኣብ ዝሃበቶ መግለጺ ኣብ ዳርፉር ዝተረኣየ ዘስካሕካሕ ቅትለት ምምዝባልን ምውሳድ መሰረታዊ ኣገልግሎታትን ኣብ ኮርዶፋን ይድገም ከም ዘሎ ገሊጻ። ዞባ ኣኽራናት ኑባ ደቡብ ኮርዶፋን ኣብዚ እዋን እዚ እቲ ዝበዝሐ ዓመት ዝመልኦ ዞባ ውግእ ኮይኑ ምህላው እዩ ብተወሳኺ ዝግለጽ። ኣብ ሚያዝያ 2023 ዝጀመረ ኩናት ሱዳን
نتهاجر أب كلت بمقبل سميناو مبرق سودان أب تحتي وتهدر وحيلي سراوي السودان مقوتصار كأتون كلو معرابن قال خفالو بندما بسراوي حيل تدعم السريع تتحيزهم من اللومي زغلت اتقينات كزاب حجي 10 شحات سبات زغتلن 11 مليون سبات بممزبال لما أب عالم تزعبي قلولاو تميدن ممزبالن فتير زلو مخاني يقلت عشران حدن عمتات لك باباس كوينوم منفسوي أقلقلوت كهوز صنعو أبال قدوس سينودوس أرثوذكس توحد بيت كريستيان إيرترا بصو أبونا بيتروس أما بل 86 عمت أدميهم كم زعرفو قدوس سينودوس أبزو صوني حازن مجلس حبيرو أبال قدوس سينودوسن لك باباس هاجر سبكت ماقل بصو أبونا بيتروس لو معربي عسرا لكاتيت كم زعرفو قدوس سينودوس أرثوذكس توحد بيت كريستيان إيرترا حبيرو أبتي لو مدحر قطر زوجة مجلس قدوس سينودوس بصو أبونا بيتروس بزحادروم ناي حاصير معالتات حمام مقنيات كم زعرفو قليتوم سنة سرعات فتحاتن قبرن أبال قدوس سينودوسن ليك أباباس هاجر سبكت ماقل بصو أبونا بيتروس سنبت عسران قلتن لكاتيت أباس مرا بيتي كريستيان رئيس أدبارات دبرتين قدست مريم صلوت مفناون مستقايدة سنة سرعات قبري أب قدامهم قدام قدست مريم دبرسينا فرق معالت خفت سمخانو قدوس سينودوس أرثوذكس توحد بيتي كريستيان إيرترا لما حربي أبز جبره هتوس جوبا مسرت أتي سنة سرعة كايد كم زوج سنة أبتي زوج مجلس أفليتوم أب شعنت شعات 240 تولدو أبال قدوس سينودوسن ليك باباس هاجر سبكت ماقل بصو أبونا بيتروس أب كلت شحن 4 بصو باباس كمو دما دحري 19 عامتات ليك باباس بمخان كساب على تعرفتهم منفساوي أقلقلوت كهو مصنوح ميقلت أب إيطاليا استخايدة سمينار أكوفارم ناقروين مشارختي أغلبو بمهاب أب هابتم تصقاتات بحر إيرترا فريامنات عسا كمون فريات مقبح الرشازة تكوري مقلت 5 قربة تقليتو أبتي نتاش عقزيو كاب 18 كساب 19 لكاتيت نزلق مهرت عسان إندسترا عسان استدالوه أقراو وعلان مرئيت نقدن أباردينو إيطاليا استخايدة سمينار أكوفارم أمباسادر إيرترا بإيطاليا دكتور فساحة بيتروس مستضافو تقليتوم أمباسادر فساحة بيتروس أبتي نخلتا محل تستخايدة سمينار أكوافارم أب هابتام تصقاتات بحر إيرترا فريام منت عسا كمون فريات مقبح الرشا أتوكيرو سفيح مقلت 5 غربة تقليزوم أزي سوتافين مقلتن أمباسادر إيرترا أكال نيتي أباردينو فييرا استخايدة هقراو مرئيت نقري أكوافارم كوينو مستكال نقري إيطاليا بمتحبار استدالوه أب صلاتات عسان حرشاو مقبن إيرترا نزلو عدلات نقري زنزر مخاني زقلت بزخاء اتمدرخ بزحاب تموين تسفى زلاق لمعاتن هاجرنا نهاجرين مشارق تأكلات أبوتوت عسا زلاق مقفاف عسان تمساسلتي اندستريتاتن مرأي زعلم منبارو بتوسخي قلت زي نايلومي عامت مدرخ نعسرت عامتاز أنا حسيمينار كوينو معرم عرتي أفريت عسا مأكلي بحري زنبرو بهلو يا غالبو كالق بزحات حدستي تيماتات كمزت أتاتويو بتوسخ أكيد تمرب زحبروم نحجز بالنيام زيناتات وشتن وزان أبز زازمنا لنا زخبر كنن زخبركم تخطاتلتنا أبز غتزل مدبنا خصاب من الرغب أبز اللغمو سلام زسفنو نعرف تجزيك خونلكم نمنا